بسم الله الرحمن الرحيم. مشاهدينا السلام عليكم ورحمة الله وبركاته، وأهلا بكم في هذه الحلقة التي نتناول فيها إحراج الرئيس الروسي بوتين لمدير مخابراته أمام الكاميرات كلها. فلماذا تعمد بوتين أن يفعل هذا؟ هذا مدير المخابرات الخارجية، يعني المطلوب يتجسس على أمريكا وعلى فرنسا وبريطانيا وأوروبا إلى آخره. كان صديق، كان ضابط مخابرات مع بوتين، يعني كانوا زملاء يعني أيام الفقر يعني. المهم، فبوتين جمع كل قادة الدولة الروسية، البرلمان وقادة الجيش والمخابرات، وقبل غزو أوكرانيا، يعني هذا منذ 3 أيام، وقال لهم: قولوا أمام الكاميرات رأيكم في أن احنا نحتل أوكرانيا. طبعا هو قال أمام الكاميرات هنحتل إقليمي أو هنعترف بدولتي جمهوريتي الإقليمين الانفصاليين دونتسك ولوغانسك. فطبعا هو بيحرجهم قدام الشعب الروسي كله. لكن هو بوتين بيفعل هذا لماذا؟ بيغش من الرسول صلى الله عليه وسلم، وسنأتي في نهاية الفيديو على هذه الجزئية. فالمهم، كل واحد قول رأيك، انت موافق ندخل أوكرانيا أم لا؟ طبعا كلهم قالوا بالروح بالدم نفديك يا بوتين، كلنا ندخل أوكرانيا. ما عدا هذا الذي قال كما سنسمع الآن، قال: أرى أن نعطي شركائنا الغربيين أوروبا وأمريكا فرصة للتفاوض، يعني أنا ضد دخول أوكرانيا. فبوتين قال له: أنا لم أفهم، اتكلم بوضوح، أنت ندخل ولا ما ندخلش؟ فهو بدأ يتلعثم ويخاف. فالراجل ده مدير المخابرات قال له: خلاص أنا مع إن إحنا نضم الإقليمين لأرض روسيا. فبوتين قال له: إحنا أصلا لا نتفاوض على ضم الإقليمين لأرض روسيا، إنما الاعتراف بهما جمهوريتين مستقلتين. طبعا بوتين لا بيضم الجمهوريتين لأسباب أنا ذكرتها في حلقة سابقة. اكتب صور مشهور: بوتين روسيا، لماذا لم يضم بوتين الإقليمين؟ يعني هتجدها منذ 4 أيام. المهم، تعالوا نشاهد هذا الإحراج. Говорите прямо. Поддержу предложение о признании. Поддержу или поддерживаю? Говорите прямо, Сергей. Поддерживаю предложение. Так и скажите, да или нет? Поддерживаю предложение о вхождении Донецкой и Луганской народных республик в состав Российской Федерации. Да, мы об этом не говорим, мы этого не обсуждаем. Мы говорим о признании их независимости или нет. Да. Я поддерживаю предложение о признании независимости. Хорошо, пожалуйста, садитесь. أولا، من هو مدير المخابرات الخارجية؟ هو مهندس ميكانيكا اسمه سيرجي ناريشكين، مواليد 1954، مهندس ميكانيكا. يعني هو أصغر من بوتين بعامين. بوتين عمره 70 سنة وعمره 68 سنة. وبعد كده التحق بالمخابرات الروسية عام 1978، وبعد ذلك هو اشتغل مع بوتين، زميل بوتين في المخابرات. وبعد ذلك عمل موظفا في بلجيكا وفرنسا وبريطانيا والولايات المتحدة. يعني كان بيعمل موظف في السفارات كساتر لنشاطه الاستخباراتي. طبعا معروف ان موظف السفارات اما مخابرات او اي معلومات بيحصلوا عليها بيسلموها للمخابرات. وضحت الفكرة؟ هو اشتغل ايضا قطاع البنوك والشركات والادارات الاقتصادية. يعني بوتين لما تولى الرئاسة كان يعني رئيس شركة كذا، رئيس شركة كذا، والشركة بتجمع معلومات. أنا عاوز أجمع معلومات عن مدينة، ماذا أفعل؟ أعمل شركة إنشاءات، فأعمل عمارات سكنية، فاحتاج إن أنا أقابل رئيس المدينة كي أخذ منه رخصة، فأتعرف عليه وأعرف بعد كده بيته وأفتح معه علاقة وأعطيه أموال وكذا، وأعرف موظفي المدينة. يعني لما أنا أفتح شركة في مجال الكهرباء هدخل بيت هذا وبيت هذا. لما تفتح شركة لتوصيل الطعام للمنازل هتعرف عناوين الناس ومداخل وهذا المبنى وهذا البيت، وهنا فيه منشأة سرية أو محطة مهمة، حاجة للحكومة أو كذا. المهم، قطاع الشركات وقطاع البنوك وقطاع كذا، المخابرات داخلة في كل حاجة. ده شيء طبيعي يعني. طيب، أيضا بوتين عينه رئيس لديوان الحكومة. ويعني بوتين لما هو الراجل ده شخصيته ضعيفة جدا كما شاهدنا، وتلعثم وتلخبط وكذا. فمعناها أن بوتين، ده اللي أنا استشعره، أن بوتين ضعيف يحيط نفسه بالضعفاء، لأن القوي يحيط نفسه بالأقوياء. لكن لما بوتين يرتضي على نفسه أنه شخص كهذا ضعيف الشخصية يجعله رئيس الديوان، ده معناه أن بوتين نفسه ضعيف. أن الشخص القوي يعمل إيه؟ الشخص القوي يحب من ينبهه للخطأ، يقول له فيه كذا خطأ، أنت فعلت كذا ولكن كان هناك الأحسن الذي يمكن أن نفعله، لأنه يريد أن يكون أقوى. وراجعوا في ذلك طبعا
سيرة سيدنا معاوية بن أبي سفيان. أكثر شخص طبق قواعد كيف تكون قويا معاوية بن أبي سفيان. وطبعا سيدنا أبو بكر وسيدنا عمر بن الخطاب أيضا طبقوا هذه القاعدتين يعني. طيب هنا أيضا بوتين عينه رئيسا للبرلمان الروسي، وبعد ذلك بوتين عينه مدير للمخابرات الخارجية. وهنا بوتين بقى والرسول. بوتين لما عقد الاجتماع حضرهم كلهم هكذا كما تشاهدون، قادة الجيش وقادة الدولة وكله. القاعة اسمها ايه يا جماعة؟ قاعة اسمها قاعدة كاترين، اللي هي الامبراطورة كاترين، اللي هي وصلت بالجيش الروسي إلى المياه الدافئة البحر الأسود، اللي هي كانت عاوزة تضم اسطنبول، وكانت تقول أنا حفيدة الامبراطور قسطنطين آخر امبراطور للدولة البيزنطية اللي المسلمين فتحوها وأخذوها وحولوها إلى اسطنبول، اسمها اسطنبول بقيادة السلطان محمد الفاتح رحمه الله السلطان العثماني. فهو عملها كده، دي لها دلالة. وبعدين بوتين يجلس هنا، وكل متحدث يقف هنا. هنا في ايه؟ تمثال. تعالوا نشاهد هذا التمثال. ادي الراجل مدير المخابرات اهو، وهو متجه ناحية الميكروفون، وبعدين التمثال هنا. فطبعا لما بتقف تتكلم الكاميرا بتجيبك على طول ووراك التمثال. التمثال كما تشاهدون ان الكرة الارضية عليها صليب، وطبعا عاملين عمامة وحاجات يعني زخرفة، وفي سيف اهو، وفي محاربة او محارب ولابس صليب، وفي درع وخوذة، يعني حرب وقتال. فكأن بوتين يقول للشعب الروسي نحن من أجل المسيحية والصليب بنتجه، ادي الصليب اهو، احنا بنتجه بالحرب واحنا بنحمي المسيحية الأرثوذكسية. ده التمثال يقولها بكل وضوح، وبوتين قالها في خطابه الأول عن افتتاح الحرب، والخطاب الثاني خلال دخول الجيش الروسي لأوكرانيا. وهو قال، وأنا هخصص حلقة لذلك، قال إن أي أمة تتخلى عن ثقافتها وقيمها، يعني دينها ولغتها، يعني تختفي. فهو يقول يعني للشعب لو تخلينا عن المسيحية وكذا احنا لن يبقى أمة روسية. ففهمنا؟ فبوتين رغم أنه ملحد إلا أنه مصر يتظاهر أمام الشعب الروسي أنا مسيحي متعصب، أنا أرثوذكسي. حتى هو لا يتحدث عن المسيحية، يتحدث عن الأرثوذكسية، المذهب بتاعهم. لأنه لو قال أنا مسيحي يبقى خلاص الفرنسيين إخواتنا في المسيحية وهم مسيحيين، والأمريكان إخواتنا في المسيحية. لكن هو عاوز يحدد العدو كل ما ليس أرثوذكسي. يطلع مسيحي كاثوليكي، يطلع مسلمين، يطلع مسيحي بروتستانتي، حتى بيتكلم عن الكنيسة الأرثوذكسية الروسية. فالأوكرانيين دول مسيحيين أرثوذكس، ولكن لا يتبعون كنيسات أعداؤنا. فالأمة الروسية كما قال بوتين هي أمة مسيحية أرثوذكسية تتحدث اللغة الروسية. واليوم وزير الخارجية الروسي لافروف في مؤتمر صحفي قال من أسباب دخولنا الحرب لأوكرانيا إن هم منعوا اللغة الروسية. إلى الخونة الذين يعملون في وزارات التعليم في البلاد الإسلامية وقاعدين يعملوا ازدواجية لغة في المناهج، يخلوا كل بلد فيها لغتين وثلاثة، عاوزين يشعلوا الحرب الأهلية. وهذا الذي جرى في أوكرانيا أيها الخونة. أوكرانيا وزارة التعليم فيها الخائنة كانت بتدرس لغة روسية، قالت إن كل مجموعة سكانية 10% من حقهم يكون لهم لغة رسمية، وهذا اللي باظ البلد أصلا. الغلط مش عند روسيا، الغلط في أوكرانيا يا جماعة. هذا يرينا كيف تسير الأمور. أرجو مشاهدينا أن تكون الصورة وضحت. وفي الختام هنا فيديو أنا عملته عن نظرية روما الثالثة اللي بتحرك بوتين وروسيا وتأثيراتها على العالم الإسلامي وحتى على العالم المسيحي الغربي. أرجو الاستماع إلى هذا الفيديو. وهنا فهرس فيديوهاتي على اليوتيوب، أرجو مشاهدتها. أسفل الفيديو رابط صفحاتي على الفيسبوك وتويتر، وهنا قائمة فيديوهات الوثائقية التاريخية أرجو أن تشاهدوها لأئمة مجال التاريخ، وأرجو منكم الاشتراك في القناة والضغط على هذا الزر. وإلى اللقاء، والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته.